السلام عليكم. دونك نكملو في هاد لا سيري ديال الكابلاج افيك لونغاج لادر. دونك ناخدو لا فاريونت 5. دونك لورسكون ابوي سور لو بوطون مارش يخدم الاونتر ام 1 ديماراج ديريكت. لابوي سور اف سي 1 تيسكوت الموتور و تكومونسي واحد طومبوريزاسيون. ابخي سيغتان طون تيخدم موتور ام 2 ديماراج ديريكت. لورسكون ابوي سور لو بوط فان دو كورس اف سي 2 تيسكوت الموتور ام 2 و تكومونسي اون اوتر طومبوريزاسيون تي 3. ابخي ملي تيتسالي لو طون تيخدم موتور ام 3 تا هو ديماراج ديريكت. و لورسكون ابوي سوغ لاري تيسكت. الوغ كما قلنا في لا فيديو الاول، ديما الموتور انا خصني نعرف شكون تيخدمو وشكون تيسكتو. الموتور الاول تيخدمو مارش تيسكتو اف سي 1. الموتور الثاني تخدمو طومبوريزاسيون تتسكتو اف سي 1. الموتور الثالث تخدمو طومبوريزاسيون وحده اخرى و تيسكتو لاري. الوغ هنايا حاولنا ناخدو لي فان دو كورس لي رولي تيرميك تاهما دي كونتاكت دي زونطري، ودرنا الكابلاج هاد المره لي كونتاكت فيرمي، يعني لاري اعتبرناه نورمالمون فيرمي ولي رولي تيرميك تما اعتبرناهم نورمالمون فيرمي. اف سي 1 و اف سي 2 المارش اعتبرناهم اوفير. دونك الكابلاج هو هذا. دونك لي كونتاكتور تيتكابلاو افيك لا ماس، و لي كونتاكت الاخرين و لي زونطري تيتكابلاو افيك طونسيون 24 فولت. الوغ شيما دو كابلاج. دونك لي رولي تيرميك تيكونو اون سيري اف 1 اف 2 اف 3. دونك لاري غنهضرو عليه بار لا سويت. الوغ لو موتور كا ام 1 تيخدمو مارش تيسكتو اف سي 1. الموتور الثاني تيخدمو تي 2 تيسكتو اف سي 2 فوق منو فيرمي. الموتور الثالث تيخدمو تي 3 و تيسكتو لاري. دونك لاري درناه الفوق باش نسكتو كلشي داكشي اللي غيبقى خدام. طومبوريزاسيون دونك غنزيدو ثاني دو بلوك دو طومبوريزاسيون. طومبوريزاسيون تخدم اف سي 1 هي تخدم طومبوريزاتور تي 2، و طومبوريزاتور تي 3 تخدم الاف سي 2. دونك هي تخدمها دونك بلوك اوكسيليير راكب فيه طومبوريزاتور. دونك هادو تيتزادو دي بلوك، و لاري ديالهم هو لاري فينال. دونك ملي تدير لاري تيسكت كلشي. الوغ غير لاحظتو هنا كلشي سو سون دي اكزامبل دي ديماراج ديريكت، يعني الكونتاكتور كا ام 1 عندو المانتيان، عندو مارش و اف سي 1 اللي غتقطع عليه. الموتور الثاني تتخدمو تي 2 تتسكتو تيسكتو الفان دو كورس الثاني، و الفان دو كورس و كونتاكتور كا ام 3 تتسكتو الطومبوريزاسيون و تيسكتو لاري. دونك لاري غيقطع على كلشي. دونك درناه الفوق، نورمالمون خصو يكون فوق من تي 3، ولكن درناه الفوق على باش غيبقاو لينا دوك لي طومبوريزاتور تي 2 تي 3 خدامين. دونك خصهم يسكتو. دونك تنديروهم بريطا انيسيال. الوغ لا تراديكسيون اون لادر. دونك شدنا لي زادريس زدنا اف 1 اف 2 اف 3 زدناهم كوم اونطري. دونك في الكابلاج درناهم فيرمي، الوغ كو في البروغرام خصهم يكونوا اوفير، يعني كاع داكشي اللي درناه فيرمي في الكابلاج تنديروه هنايا اوفير. دونك كنشوفوا الشيما. الوغ خدناهم فيرمي هنا اوفير حيت الكابلاج كانوا فيرمي. دونك ريسبكت توجور غولاسيون بين الكابلاج وبين البروغرام. دونك هو لاستيوس خص ضروري دار براتيك باش تشوف الا درناه فيرمي كيفاش غيكون في البروغرام، واش فيرمي ولا اوفير، ولا درناه اوفير في الكابلاج كيفاش غيكون في البروغرام، واش فيرمي ولا اوفير. دونك هاد لا بارتي خصها دار براتيكمون باش تفهم اكثر. الوغ خدينا لاري فيرمي في الكابلاج، خدينا اف 1 و اف 2 اف 3 فيرمي في الكابلاج. الوغ في البروغرام غناخدهم اوفير. دونك ما تبقى سي تقريبا كوبي كولي ديال شيما دو كابلاج. الوغ بوطون اف سي 1 فيرمي دونك غيكون فيرمي في الكابلاج، دونك فيرمي في البروغرام. تحت منه لو بوطون مارش و المانتيان ديال كونتاكتور كا ام 1. ميم شوز بالنسبه للموتور كا ام 2 اف سي 2 و طومبوريزاسيون تي ام 0 بوان كيو. وميم شوز بالنسبه لا لين الثالثه طومبوريزاسيون تي ام 1 بوان كيو مع الكونتاكتور كا ام 3. دونك لي سورتي نسميهم كا ام 1 كا ام 2 كا ام 3. لي سورتي عندهم لادريس كو 30 كو 31 كو 32. لي زوتر بلوك اوكسيليير اللي سميناهم زديناهم كا 1 و كا 2.
دونك في البروغرام تنسميوهم دي بيت انترن M00 و M01. دونك تما تيبقاو لو ميم برانسيب، تنزيدو غير طومبوريزاسيون. دونك في لو بوطون لو فان كورس اف سي 1 اللي هي لادريس اي 3.0 غتخدم لك M00 باش يشد المانتيان، وغتبدا تحسب طومبوريزاسيون. ميم شوز بالنسبه للفان كورس الثاني اي 3.2 هي غتخدم لك لو بيت انترن M01 المانتيان ديالو و طومبوريزاسيون تي ام 1. دونك اون فوا غدير لاري غنسكت كلشي. دونك هذا تقريبا نفس البرانسيب ديال الشيما دو كابلاج، هي تتكون الشيما لادر. كاينه اون اوتر سوليسيون افيك 7 روسيت، دونك ما شفتهاش درتهاش في هاد لا فيديو. دونك حتى هي سي تري سامبل. توجور باش نخدم كا ام 1 ندير 7، باش نسكتو ندير روسيت. كا ام 2 حتى هي 7 روسيت. الكا ام 3 غندير طومبوريزاسيون و الروسيت هو لاري. ولي طومبوريزاتور الاخرين نخدمهم بدي بوبين عاديين نورمال بحال اللي درنا دابا في هاد ليكزامبل، هاد لابارتي التحتانيه اللي دو لين دو ريزو الاخرين.